اخويا الرايق اللي هيحط اشتراك دلوقتي ويفعل الجرس ويحط لايك، يا تحط لايك يلا، لايك مش هياكل من جبتك حته. طبعا في الفيديو ده احنا النهارده يا شباب هنلعب لعبه اسمها لو خيروك. لو خيروك دول اكتر يوتيوبر لعبها او ايه، احنا واحد من اليوتيوبر دول اللي هنلعبها، بس مش يوتيوبر عالميين، احنا مش يوتيوبر عالميين. انا عايزه اوصل 30 مشترك يا جدعان قبل العيد، العيد ناقص عليه 5 ايام بالظبط. عايزه اوصل 30 مشترك، ما توصلوني بقى 30 مشترك. ويلا بينا على فيديو لو خيروك. هنا بيقول لي لو خيروك تملك اكبر دش في العالم او تملك اكبر سرير في العالم. ما لو ملكت اكبر دش في العالم هعرف هصير يعني بشوف كل القنوات على التلفزيون. لكن املك اكبر سرير ليه؟ اعمل ايه بالسرير اصلا؟ هو السرير الصغير اللي احنا بننام عليه ده حلو؟ املك اكبر دش في العالم. لو خيروك تضرب شخص في الشارع او تاكل فلفل حار. طبعا انا ما بحبش الحاجات الحاره اللي هي السخنه، لاني زوري بيوجعني بعديها وبتعب، فانا بالنسبه لي اضرب شخص في الشارع. لو خيروك يركلك حمار او يعدك حصان، يعني حمار يشوطني زي الكوره ولا يعضني حصان. انا بالنسبه لي الحمار يركلني يعني يديني برجله، يعني احسن ما يعضني حصان، لان لو عضني حصان اخد حقن، انا بخاف من الحقن صراحه، يعني مش بخاف، ما بحبش الحقن. لو خيروك تسوي نفسك ميت في مكان عام او تشرب خل. لا، انا اسوي نفسي ميت في مكان عام هياخدوني على المستشفى. انا بالنسبه لي اشرب خل. لو خيروك تكون بطه ولا تكون سمكه. ما لو كنت بطه هتذبح، ولو كنت سمكه هالصوت الناس هيصيدوني يعني. بس الاحسن يعني السمكه، لان السمكه مش مهدده للخطر زي البطه. لو خيروك الحصول على وظيفه تحبها وتجني المال الفليل. وظيفه تحبها دي، بصوا بقى لاحظوا الهبل في الحته دي. لو خيروك الحصول على، المفروض هو قصده يقول وظيفه، هو كتب وظيفه، وقصده يقول انا هقول لكم الصح، الحصول على وظيفه تحبها وتجيب منها المال القليل مش الفليل. اقروها انتوا كده اكنت الفليل، وبعد كلمه تعالى بيقول لي وظيفه. المفروض لو خيروك الحصول على وظيفه تحبها وتجني المال القليل، او الحصول على برضه وظيفه، هو قصده يقول وظيفه، الحصول على وظيفه تحبها وتجني مال كتير. طب ما هي ما دي وظيفه احبها واجني منها مال قليل؟ لا مش دي وظيفه احبها برضه واجني منها مال كتير. لا السؤال ده كان فيه غلطه. لو خيروك ان يعضك عنكبوت او يعضك افعى. بصراحه عضة الافعى مش حلوه، فيودينا عنكبوت احسن. لو خيروك تاكل لحم ني لمده شهر ولا ما اكلش لمده 3 ايام. بصوا انا ما اكلش لمده 3 ايام احسن، لان في 3 ايام دول انا يعتبر اصوم فيهم احسن من اني اكل لحم ني يعني. لو خيروك اكل مجنوع انا كنت لسه اقول مجنوع، انا لساني ده بيعوج في الفيديوهات. اكل معجون الاسنان ولا اكل طعام كلاب. معجون الاسنان عادي كده كده بيتحط في البق، فراح بقى لي حته بتاع طعام الكلاب. تغيير جنسيتك ولا تغيير اهلك. السؤال ده بقى غبي. ما لو غيرت جنسيتي اهلي مش هيعرفوني، لكن لو غيرت اهلي برضو اهلي الجداد مش هيعرفوني. غير جنسيتك. لو خيروك سيارة مرسيدس ولا بي ام. انتوا بقى اكتبوا لي في التعليقات لو خيروك انتوا مرسيدس ولا سيارة بي ام. لو خيروك تصبح باتمان او سوبرمان. ده برضو سؤال للاطفال، يكتبوا لي في التعليقات. السؤال ده بيقولك لو خيروك تتسوق لوحدك ولا تتسوق مع اصدقائك. بصراحة هتسوق لوحدي. اقول لكم ليه؟ ان انا لما اتسوق مع اصدقائي اصلا انا هتسوق ليه؟ معرفش. لو خيروك تعرف كل شيء عن الكون او لديك هيال غير موجود. ايه هيال دي؟ السؤال ده غبي على فكرة. لو خيروك تاكل تراب ولا ترقص في اكل تراب. لو خيروك لديك، ايه البرنامج الغبي ده؟ ايه البرنامج الغبي؟ المفروض لديك القدرة على التحدث مع الآلات ولا لديك القدرة على إنتاج الكهرباء لا نهائيا. ما الآلات كده كده أنا حاجة اسمها تاخد كهرباء، ولو أنا اتحدثت مع، بصوا أي حاجة بقى. بصوا بقى السؤال ده، لو خيروك لا تحس بالجوع ولا لا تحس بالعطش. ما احسش بالجوع. وطبعا كده تكون خلص الفيديو بتاعنا. اتمنى انكم تشتركوا في القناة وتحطوا لايك، والسلام عليكم.